Mes élèves, bonjour. Aujourd'hui, nous avons la question finale dans l'examen d'après l'unité 1, le club de sportif. Nous avons le sujet. Comment écrire un sujet sur le sport? Est-ce qu'il y a deux vocabulaires? Est-ce qu'il y a des éléments اليوم أبناء الطلبة هنتعلم السؤال الأخير في الامتحان من الوحدة الأولى وهو الموضوع هل الموضوع هيجي معاه كلمات ولا عناصر وهتفرق؟ طيب إيه أدوات الرياضية؟ إيه الأماكن الرياضية؟ إيه الأشخاص الرياضيين؟ إيه الموضوعات اللي جت قبل كده ثانوية عامة؟ إيه الأفكار اللي ممكن تيجي في سؤال الموضوع في امتحان آخر العام؟ نشوف كده مع بعض. الموضوع الأولاني، بس قبل ما أبدأ في الموضوع الأولاني حابب إن أنا أعرفك إن رأس السؤال ده مهم جدا قرايته بتركيز علشان منه إحنا هنقدر نجيب كل العناصر والأفكار. هو بيديك ثلاث كلمات، ممكن تبقى vocabulary كلمات وتحطها في جملة أو عناصر، العناصر دي بتحولها إلى جملة. يعني مثلا لما يقولك الليو المكان، مش هتقول الليو بتاع لعب كرة القدم هو الكلوب أو الاستاد، لا، أنت بتقول المكان على طول وهكذا. يبقى عايزك تفرق ما بين العنصر وما بين الكلمة، هيظهر معانا وإحنا شغالين. إكريفي سان فرانس pour parler d'un sport et ses caractéristiques. اكتب خمس جمل لكي تتحدث عن رياضة وخصائصها. يبقى برضو اخدك في حتة لازم تتكلم عنها، الرياضة والخصائص بتاعتها هتتكلم عليها من حيث المكان واللعيبة والطن الوقت. Je parle d'un sport et ses caractéristiques. يبقى دي جملة جبتها من العنوان، أتحدث عن رياضة وعن خصائصها. الجملة اللي بعدها على طول حدد بقى الرياضة، j'aime le football. بعد كده وصفها، le football virgule c'est motivant. تيجي تتكلم على أي حاجة قول le football c'est وقول الصفة بتاعتها، le football c'est motivant. Je pratique le football au club. أنا بأمارس كرة القدم في النادي. أدي الليو. خلي بالك الفرق بين الليو أو الليو في إكس. طب لو كانت هنا الليو كده، ساعتها كنت تبقى مضطر تكتب كده. Je pratique le football au club au lycée. أخد بالك؟ يعني لازم تقولي المكانين. جوار اللعيبة، لي جوار دو فوتبول سابيل فوتبلور، او اي جملة اخرى، المهم ان انت تكتب جملة على اللعيب. الطوب بقى الوقت، اون بي جوي او فوتبول توت لا سيمين، وبلعب كرة القدم طوال الاسبوع. الموضوع التاني، ريديجي ان تكست، حرر نص دو سانك فراز من خمس جمل sur عن les outils sportifs، عن الادوات الرياضيه. ايه الكلمات اللي هتستخدمها؟ la balle، la corde، le maillot de bain. ما اعتقدش بقى ان بعد السبع حلقات اللي فاتوا ان في كلمه صعبه. ليه؟ لان احنا درسنا كل الكلمات. تعال كده نشوف. chaque sport a senti، كل رياضة لها الأداة بتاعتها. Un sport peut avoir plus d'un outil. يعني رياضة واحدة ممكن يكون لها أكثر من أداة. Le tennis se joue avec la balle et la raquette. تنس بيتلعب بالكرة الصغيرة والراكيت والمضرب. On utilise la corde pour faire de l'escalade.
وبنستخدم الحبل لممارسة التسلق. On utilise le maillot de bain pour pratiquer la natation. وبنستخدم مايو السباحة لممارسة السباحة. يبقى هو اداك ثلاث كلمات استخدمت كل واحدة منها، يعني دي كده ادي كلمة اهي، وادي الكورد اهو، وادي الميو دو با اهو، وانا زودت جملتي. ما ينفعش تقول لي هو مديني ثلاث كلمات، لا، وممكن تغير في الجمل وتلعب بيها، وانا افضل تكتب جمل تحت بعض كده علشان الدنيا تبقى واضحة بالنسبة لك. الموضوع رقم ثلاثة، فوز ميلو سبور، اداك جملة هدية اهو، اداك جملة هدية، ارجع قول جيم لو سبور. Vous aimez le sport et vous le pratiquez deux fois par semaine. Vous écrivez cinq phrases. هتكتب خمس جمل. Un ami français pour lui parler de votre sport préféré. هتستخدم لي او اين ومع من ورأي. هي كلمات الاستفهام ممكن تيجي بين قوسين كعناصر، طبعا. فهتقول جيم لو سبور، جبتها من فوق. الجملة التانية ايه؟ انت تمارس الرياضة لمرتين في الاسبوع. جو براتيك لو سبور دو فوا بار سيمين. جمل هدية اهي في رأس السؤال. جو في دو لا ناتاسيون دون لا بيسين. اهو المكان. دون لا بيسين. جي في افيك ميز امي تيو. مارتن شارلوت إليا. ومع من بروح هناك؟ مع اصحابي. وأبي رايك بقى، بور موا بالنسبه لي، يبقى الراي بعبر عنه بكلمه بور موا، سلو موا، دابري موا، امون افي، جو بونس كو. بور موا لا ناتاسيون اي تان سبور موتيفو، رياضه مشوقه. كلام سهل وبسيط جدا. الموضوع الرابع، فوتر انترنور فو دون دي اوردر pour bien jouer et pour gagner les compétitions. مدربك بيعطيك أوامر لكي تلعب جيدا وكي تفوز بالمباريات. Competition معناها منافسة أو مباراة. Crive sans phrase. واستخدم sans tourner. Passé. Ne pas abandonner. J'aime mon entraîneur. بحب مدربي. Il est sympa. مهذب. il nous donne des ordres. بيعطينا اوامر. ممكن تبقى بدل اوامر دي حسب اللي كان موجود فوق conseil. pour bien jouer عشان نلعب كويس. et pour gagner les compétitions. entraînez-vous chaque jour. انت بقى بتجيب اهو من العناصر اللي فوق، اتمرنوا كل يوم. passez vite le ballon. مرروا الكره بسرعه. Ne pas abandonner. N'abandonnez pas le joueur numéro 22. ولا تتركوا اللاعب رقم 22. من رأس ما فيش حاجة اسمها مواضيع حفظ. انت بتفهم ازاي تعمل جملة وتألف جملة وتنسق دماغك بقى كده. Les sports extrêmes sont dangereux. جملة هدية. يعني الراجل كده بيديك جملة هدية. الراجل اداك جملة هدية. فانت اهو. الرياضات العنيفة تكون خطيرة. Les sports classiques ne sont pas dangereux. Vous écrivez cinq phrases pour parler عشان تتكلم على دو جونر. دو جونر يعني نوعين. استخدم اسكالاد وكاراتيه وباسكت. Les sports extrêmes sont dangereux. بنقل الجمل اللي فوق. Les sports classiques ne sont pas dangereux. L'escalade se pratique avec la corde à la montagne. Le karaté c'est trop dangereux. واكتب يعني هو ده اللعبة. اكتب عليها اي حاجة. الاداة بتاعها، المكان اللي يريحك. On doit être avec un moniteur spécialisé. On joue au basket avec un ballon en gymnase. موضوع رقم 6. Vous aimez les activités. انت بتحب الانشطة. Demandez à vos amis. اطلب من صحابك. قول لهم. Vous venez à la patinoire. انتوا هتيجوا ساحة التزلج. اكتبوا خمس اجابات لاصدقائكم. وتستخدم ديزولي بيان سور داكور. ممكن استخدم واحدة من دول مرتين وهكذا عشان اعمل خمس جمل. بيان سور جو في بيان. فاكرين القبول والرفض للدعوة بتاعة الانشطة؟ هو ده. ايه ده ممكن يجي موضوع حضرتك شفت اهو.
Bien sûr, je veux bien. بالتأكيد أريد حقا. Désolé, je ne peux pas. آسف لا أستطيع. Bien sûr, c'est une bonne idée. بالتأكيد إنها فكرة جيدة. D'accord, mais à quelle heure? موافق ولكن في أي ساعة؟ Désolé, آسف. Je préfère lire dans ma chambre. أفضل القراءة في حجرتي. الموضوع رقم 7. Décris le tenue. صف الزي de deux copains. Porte, porte, chaussure, manteau. Marc est en tenue de sport. Marc في زي رياضي. Il porte un short, un maillot rouge et deux baskets. Il porte une casquette rouge. Théo porte deux chaussures de sport, un survêtement de sport, un manteau, un poney et un sac. Il met un bracelet marron. ويرتدي حزازة بني. أبناء الطلبة والطالبات، إن شاء الله وإحنا بنحل امتحان على الوحدة الأولى هيبقى موجود موضوعين، ماشي كده؟ الموضوعين برضو هنكتبهم سوا، حتى ده إن شاء الله الحصة أو الحلقة القادمة رقم 9. هنبقى الموضوعين بقى هنبدأ نمسك كده موضوع موضوع ونكتبه مع بعض كلمة كلمة. أنا عملت لك الموضوعات دي مكتوبة ووريتك اتكتبت إزاي علشان برضو تراجعها وتثبت الشاشة وتقعد تقراها مرة واتنين وتسمعها تسمع ترجمتها. ما تنسوش تشتركوا في قناة كتاب البروف، قناة الطلبة سواء ابتدائي اعدادي ثانوي. سعيد اني كنت معاكم، عثمان محمود مؤلف كتاب البروف.